صدق او لا تصدق، مستثمر غادي يجي في النواحي ديال الرشيديه وغادي يشري من هاد العيالات 130 متر وغيتفاجئوا بان دالهم الاراضي ديالهم كاملهم. عيالات اللي مساكن تحقروا وحسوا بالحقره. هادشي واقع في تينغير في جماعة مصيصي. تنتمنى من المجتمع المدني والقوى الحية في مصيصي انها باش تدخل. عيب وعار ان مستثمر يجيب فلوسه ويحقر هاد العيالات. عيالات مساكن اللي عياو من البكا، عيالات مساكن اللي عياو من البكا، عياو ما يبكيو مساكن. باعوا 130 متر المستثمر ولقاو بان دالهم رزقهم كامله. مستثمر تنتمنى يرجع الله سبحانه وتعالى حق الرد مكفول للمستثمر. هادشي واقع في النواحي ديال تينغير، هادشي واقع في الجماعة ديال المصيصي. حشومه لقاو هاد الناس يبكيو، حشومه هاد العيالات اللي في هاد السن مساكن انهم يبقاو مساكن. تهم خطيرة واجهوها لا لشيء. تيقول لك بغينا غير شي لجنة تجي، الا لقات باننا ما بعنا له اكثر من 130 متر يديونا للحبس. يلا يا اخو توصل الرسالة تاع هاد العائلة المكلومه بنواحي تينغير.